كذب. هاي شو تقصد؟ ترى مو لهالدرجة. انا شلون اكلت؟ والله هيجي هاي السوالف العكس. يا لينا بعد شلون هسه دا لا تبينها هيجي. ها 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 هاي كيكة قلتي لي؟ يعني هي كيكة باردة، شو تريد؟ تقطعين عمال احسن لك والله. على الاقل اخوش الصبي. وحق الله بعد ما اسوي زين لو لا. لو اجمدهم بعد ما اطبخ. هاي فيلم طبخ؟ تروح تسوي كيكة باردة؟ لا. إيه هاي. حتى اعرف اسوي احسن من هاي.